اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام
وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم جنبني الهوى وجنبني النظر الحرام وجنبني المعاصي وجنبني الفتن يا رب
العالمين يا رب العالمين. يا فرح أشواق بكرة بينسى قلبي كل أيام الصعب